العباد تعرفني دمي سخون دمي مغلي، والشي اللي في قلبي راه محال كان يبقى مخبي. ما نخلي خبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص، خاطرك تسكت الحق تسمى انت شيطان اخرس. ما لخطس شوف la jeunesse ولات perdue، سبايبها مسؤولين اللي قلوبهم ولاو باردين، ولاو كلهم مرقين، ولاو كلهم راكدين، ولاو كلهم نكين ورا pouvoir ديما مطرقين وملاتين. غير في السرقة والتخريب ومع جابت مخوير بخطابات التغيير، العار يخبي فيه بالتزيان والتلوين، والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل. تاع الدراهم خارج غير في جيوبهم، مشبعوا من الحرام هنا في لحومهم في جلودهم، وجودهم في المناصب زاد من الفساد، زاد غير من الكساد والمشاكل بلا حساب. زيد لها la recette و les scandales تاع les projets، والحراقه كل لقاوهم مطيشين في les rochers les marchés. يا سي يديوهم اصحاب l'Asie، والشعب راه في l'asile يخمم غير على الماء والزيت وزيد. حتى المستقبل قلبه ماصط، l'espoir صحة وكان بصح الريحة تاعو قراصت. المسؤول حاصل في وجهه لابس ماسك، همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق. عاديك الناس تقاسى surtout هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيب جديد. كل يوم يجروا عليه بقوانين وتصريحات، يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات. ها ها واش حابش الشبيبة حارت عادت كيما ال recherché اللي ديما هارب، اعصابهم نهارت عقولهم دارت ضاعت طارت وطاحت ولا راحت لي ولا نفحت. ديما راه بلا ال frein، غنايا راي باينة طويلة واقيلا راي بلا refrain، كلامها راهو في terrain حكاياتها بدون la fin، branché فيها ال satellite fixe démo معاه الفيران. البلاد راحت في داخل غاب عليها الحق، شبابها تمحق لحمو بال l'essence تحرق. اليوم الوقت الحق باش يبانوا صح رجال، على هادو بالكانو بات الكلام راهو جاي يديفوندي. les jeunes في الغربة مفروقه، اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه، حرقه مفروضة والله ريبو محتم. عشكون تتحدد كي تعود l'avenir مش محدد، يحبك تبقى تستنى حابس في بلاصتك، ويقول لك الحكومة راح تلقى لك حل يناسبك. mais est-ce que هذا الحل يجينا العام هذا ولا حيجي بعد 30 40 و50 سنة؟ يعطيكم بركة العمى حسبتوها دركا لعبه، حتى الشعب تعدى ومن همومكم تعبى. اللي ولا راح يتعدى ورانا اللي نتاع الحدود، ولا عليها رب الموت ولا من بلاد فيها الحروب. قاطع البحور قاطع محيطات، كراه من الحدود وعقلية الانحطاط. نفس المحطات تقرا ولا ما تقراش، بلا رشوة بلا معرفة والله ترشى من ال chômage، والله ترشى من الدمار. تتمرمد في الظلمات، بالك راح تقولي دافعوا عليك في البرلمان، تمرض باللي نار يرميوك تحت الرمال. اي نفس الروايات من تريعات البريان، jeune شبيان بلا drogue والادمان، ولا يخش الحبس حتى يولي ندمان. يخالط عباد يخمشونا دماغ حتى تسمعوا مات في عركة بالجماد. نديفوندي الطلبة الجامعيين اللي عانيوا ويشوفوا غير في العوج بالعينين، من les grèves عيانين مشاكل تاع المعلمين، ومضيعوا لهم l'avenir يجيبوا العام بعامين. وبزاف اللي حاملين وحايرين بالحالة دي، من الخلوطة اللي داروها في ال système تاع LMD، جابوا لهم من maladie خلتهم كلهم تايهين. عادك لي يدي الباك وماذا بيه روح لهيك، ماذا بيه راهو يسكيفي الناس الكل باد les idées، من ال primaire لل secondaire من lycée l'université. سياسة publicité كسرت هاد la société، باه بالسيف راح تبريزيك ولا تبوسيك تسويسيدي. ما نسمع والله c'est vrai راهم قطعوا الطلبة والهربة ولا تدوام، من الطليان لأوطاوا داروا حال الطوارئ. les jeunes بالقوارب بالجهل بالقاري قطعين مضيق جبل طارق. عاديك شوفني خالق نشكي للرب العالي، كل عام العلم يعاني عمايل التعليم العالي. العوج ولا عادي والعار ولا روتين، بالتدراح والمعرفة والرشوة على les modules. وعلاه مش هم لاتين بالإقامة الجامعية، الحالة كارثية تقول مكة في الجاهلية. وضعية مأساوية الجهات المعنية ظهرت لي راي مكتوبة راي عورة ولا معمية. نديفوندي الحرس البلدي اللي ضحى ضحوا على البلادة دي، فيهم اللي مات فيهم même handicapé، اليوم جابوا لهم la police CRS وال BRB. هذا كل خطك شافوهم حبوا يجيبوا دركا حقهم، خرجوا لهم des camions تاع ما سخون باه يحرقهم. تعبوا بعرقهم مدوا دمهم ووقتهم، واليوم تقلوهم خطك واحد ما عاد يسحقهم. وكل بركة الحق هذه محسوبة ولا غلطه، في بلادنا كاين عباد يحبوا الدعوة تبقى مخلطه، يحبوها تبقى مخوضه ونبقاو ديما مفرقين، باه تتفلق رفتنا والشعب يبقى ديما victime. L'effectif تاع les patriotes كان مع les paras، دار ratissage embuscade و même les barrages. واليوم الغداره لعبوها بالادارة، يا خسارة الوزارة في الاخر ظهرت نكاره. نديفوندي بصح ساعات قريب نهبل، نقول كلامي ينفع ولا قاعد غير نهدر. البلاد راهي تهبط والدعوة ولا. رايبه، والناس يقولوا لي يا لطفي ما بقاتش فايده، مادام القلوب ميته والراس ولا مبنج. بقالي حل واحد هو اني نحبس كلش الراب، نطيش ونديكلاري la famine، tellement قلبي معمره ومعبي بال plein. نزيد نيج بال bien ونعاود نبني البناء و style، ولا كان حبس نكتب بالمارطة وال burin، ولا كان تريبنا سبونا ولا تقسنا، تفكر باللي سيدنا نوح دعاهم 900 سنة. الرسالة صح صعيبة وميزانها وثقيل خلاه، قد الصخرة اللي كانت فوق بلال بن رباح. هدايا نفس الصراع بين الفساد والصلاح، بين العوج والصراط، بين المؤمن والعصاة. عاديك درك نصار حق الشي تحت شي، قدام صح وش داروا رجال ضد الظلم الهمجي. واحد ما حيرشيك ما موالو ما كانت تجيب، كنت تصدق بركة مع ربي راهو النصر وحده يجيك. c'est logique يا والرجلة راهي صعيبة باه تجيك، لازم انت يا اللي تروح لها برجليك، وكي تكسبها ريحة شيخ ريحة تعود من الهيجين اللي على الحق ديما يفاجي. وتديفوندي الاشخاص المعوقين، اقول للمسؤولين هم في رقبتكم معلقين، راكم مغلقين عليهم كل بالتهميش، وغير ربي اللي عالم كيفاه الناس هدية تعيش. ونديفوندي ونحكي على الامهات اللي تخمم على ولدها كي تشوفوا بالبرا هامل، قلبها مش وهاني عايش في حيرة كبيرة، خايفة كش ما يصرالو في كل سهرة وفي كل ليلة. نديفوندي بالكلام الناس اللي مريضة، ما تروحش للسبيطار خاطرك الطريق طويلة بعيدة، والله تغيضنا للأمراض عليهم قاوية، surtout لكن عايشين معزولين في كاش من قرية. نديفوندي الناس اللي تطلب في الرصيف، خاطرك الدواء صعيب باش تجيبو صعب السيف، زيد les pharmacies راهي ولات inaccessible، يعني صبري الزوالي يصبر ورضا بالنصيب. نديفوندي راح تقول لي حتى الوقتاه، نديفوندي راح تقول لي دركا وعلاه، نديفوندي خاطرك مكتوبة في اللجان، يا اما انت جبان يا اما راك من الرجال. كل واحد في مجاله كل واحد في domaine و، واحد يمد جهد والاخر يمد مالو، نتبادلو بانو للخير كل مبادرو، هكاك الخبثاء والخونة كلهم يتبهدلو. نديفوندي ما تخافش او jamais روندي، ما تخافش قلبي ساجي واجي راو ديما مبراندي. نديفوندي خلي حريبوندي ونفرونتي سياسة تاع البلاد اللي قلبتنا كنا des bandits. نديفوندي خلي دركا ندافع، خلي كلامي يبقى ديما واعي ديما نافع، الظلم jamais نخافه والراية ديما رافع، نكافح نكافح ديما بالقنابل والمدافع. هاي ما فضيتش اني مازال نديفوندي، ما نسيتش لعبة الكبار اللي شايف في راسو مازال هو يصرف عالدار، اللي كرهو من ال retard تاع شهرية التقاعد، كل responsable خافوا ربي الناس تقهر. نديفوندي ال bébé والرضيع اللي مسكين قاعد يضيع من الامراض اللي عليه تطيح، خطك يا لطيف الوضعية راهي في العيب، في بلاد يتقطع فيها ال vaccin والتطعيم. نديفوندي الناس اللي حياتها مش مسقمة، surtout اللي راهي يستنى سنوات هو بلا سكنة، الساكن راهي ساكتة تلقاهم من الازواج مش قادر على الكرا، خاطرك la paye ما تسواش، عاديك تشوفوهاش يكسر ولا يتنرفع، surtout لا كان عنده صح ديبلوم ولا حرفة. الناس راهي حالفة وربي راهو عارف، يمدوا في ال logement في الرشاوي ولا معارف.